عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. رواه أحمد والبخاري ومسلم والترمذي وابن ماجه. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما بلغ عن رب العزة تبارك وتعالى.